تفهمني مقضيتها. زيونك. وين اقول ما اقدر اجيب المكياج، هسه انا شفتها يا تجمع. زيونه، ما تقدر توصل الزيونه؟ يا ول غير تفهمني شنو السالفة، يا ول بس دبه قلقتيني وانت الفرشة. راح اجيب العيد والله راح ابعر، بس عوف الفرشة. بس قولي لي التجمع شنو هو؟ انت شنو ما رايح تجمعات، ما رايح ايفنتات قبل؟ يا ول بس فهميني شنو السالفة الخاطر الله. تجمع يعني event، يعني دعوه عامة لكل اصدقائي وحبايبي والمشاهير وشيء كلش nice و DJ ومطربين ووناسه وكيك وعصائر وضيافه وكل شيء. يعني هيك هو event يسمونه حبيبي، او عندك brand تطلقه او عندك شيء تقدمه يا سيت. جمعه يلا تمام انا يمك. راح ادز لك الدعوة على الخاص. يلا. شلونكم حبيباتي، اخباركم؟ هو انا فاتحة live على مود هذا الموضوع، بعد ما ضبطت كل شيء اريد ابلغكم بكل التفاصيل مال ال event مال بغداد. ان شاء الله احنا نبلش ببغداد دائما بعدين نتوجه للمحافظات، فخلينا نبلش ب event بغداد. حس حس. لحظة ناديني الجمعة اجي. يلا تعال. حس حس وينك؟ ايش قد تعطوني؟ ايش قد تعطوني فلوس؟ تلعب لو تريد تسولف؟ قول لي تلعب لو تريد تسولف؟ بس حطي شيء حلقك ما يبين، حطي له حمرة شيء حلقك طاير. بعدني ما واصلت له. تلعب لو تسولف؟ كيفك؟ يلا افتح لنا جولة، من زمان ما لعبة أنا. أقول لك. نعم. أنت شو من جاي للعراق سمنانة والله. الله راح لك تفاحات صدقة للعراق. من قال لك تخبلين؟ أنا أقول لروحي، ما حد يقول لي. عندي مراية باوع روحي واتغزل بروحي، شو اسوي؟ وذني المقامع يعطيني العافية، سمعني كلمتين حلوات، يصبغني بنتلايت. عاش لابس هذا الثوب قثيله؟ قصير. شنو ما؟ ثوب قصير قلت؟ يا ولد ثوبك يقول ثيله. شنو ثيل؟ ثوب هذا شنو؟ حديقة هاي تنحط. البارحة مشتريتها وفرحانة بيها اليوم كاشخة. الزارعة إذا تحطين هنا مزهرية صرت ملعب. اي والله شو اسوي؟ انت وهاي شراقيتك اللي حاطها على راسك كأنك قلم جاف. مالكم؟ ايش مالكم بس تهمبلون باللايفات تصعدون وياي جماعة بغداد؟ تعاي اوس، تعاي ست نادين، ديك الثانية المغنية، بس توصلين فلان، بس احمد الحلاق. الله عليك والله العظيم، بس احمد الحلاق وردة مال الله. زين احمد هذا كلكم انتم تصعدون وياي بس تحجون تعالوا الحمد لله ولكم الله هاي سمعوني هم جماعتك هسه ولا واحد قال لي الحمد لله على السلامة. صدقوني نادين صدق. نادين. نعم. احمد الحلاق معدل من كل عقله. انت شو له علاقة السفر بالموضوع؟ وين انت بالامارات؟ ايش بيك تحك بالقمر؟ يا ولد بالامارات شلون اجيك؟ تخبله. ما تجيني، انا ما قلت لك تعالي، انا قلت لك تعالي، قلت لك حتى الحمد لله على السلامة ما قلت لي. ما اقول لك عاش اقول لك انا غير اشوفك. لا اكتبها اول الحمد لله على السلامة نادين، انا مسافر بالامارات بس اجي نلتقي، وتعرف انا جايات قليله يعني لازم اشوفك. تشطب الرسائل، ابد ما تدز رسالة. ليش ما تدز رسائل يمه؟ يا ولد احكي. انا صديقي صارت عنده فاتحة، تمام؟ اي. وهو يعني خارج العراق، والله العظيم ما دزيت له البقية بحياتك، من رحت سلمت علي. اي. يعني شنو؟ اي. يعني عادية، وانا اصلا يعني بابا خليني اقول لك شغله حسين، لما منزله غير انت لما منزله انا جاي للعراق. شكرا شكرا زين ذكرتونا الهدية. عبالي يعني قلت مقطع قديم او شيء. حس حس حسيسنك اسمع. الرسائل خلوها تعرف ليش؟ الوضعك مثلا انت مسافر ويجي شخص عزيز عليك فانت ما تقدر تشوفه، تدز له message، هذا ال message يكفي، فانت لا هاي ولا ذيك، انت بس لسان. والله لا لسان ولا قلت لك انا ما عندك بشيء. اي ما عندي. قولي والله. والله حق هذا الله فوق راسي. امتى قلت؟ ايش وعدتك؟ والله العظيم صعدت وياي مرة بال live وجبناها على جيت العراق وال event نبيل. والفلوجه، وقلت لي ناديني اني كفو وانا وفر البروانه وانطح الدبانه وكل شيء ماكو، حتى قلت لساني لك ما زقف. قلت لك تعالي للعراق، العراق حلو، ما قلت لك اشيلك اقول برا. لك وما ادري. اقول لك، مو انت تقول لي العراق حلو، ترى انا اعرف العراق حلو. هذا لا تدخل المواضيع ببعضها، المواضيع لا تشبكها. انت قلت لي نادين وعدتك، قلت لك اي وعدتني. انا كلها تعرفني، انا ذاكرتي قوية وما اكذب. قلت لي نادين من تجي للعراق، قلت لك راح اسوي event احتمال بالفلوجه لانهم وعدتهم، قلت لي انا اوقفك بس قولي لي واني هنا واني يشطب. سد الموضوع. اقول لك ليش؟ لان انا بحياتي ما عازم احد. سد الموضوع. والله فلا اعزم احد. اي صح نادين، اي احنا كنا موجودين، ها مو انا قلبي، وانا ما احكي حكاية مو صحيحه. انا اتذكر قلت لي انت هيجي، فانا احكي عليك من المحبه، that's it. يا ولا انا حتى اذا اقول لك تعالي مستحيل لا عزمك ولا ما ادري شنو ولا ادز لك رساله. خايب ضل عليك، خايب ضل عليك. انا اذا تجي الفلوجه ضل عليك، اريد اشوفك بس، لا اكثر ولا اقل من المحبه. لا والله، لا لا لا، انت حقك علينا والله، بس والله العظيم اني اولا كنت مسافر، ثانيا قسما بالله قلت لك من شفت الرسالة انا كنت بدبي، لما شفتك انت نازله نازله، يعني قولين انا ببغداد ما ادري وين انا. اي بدبي. والله اني، اي والله صح كلام، وايديك تقول بالتعليقات انا هذا المجموع لين احب اعاتبه، والله اني ما عاتبت ولا لا. واحد. لا دحقي. بس حسن اني عاتب. بالامارات خطية وهسه عليهم. نادين، وهسه بربيل، وشغله ثانيه، لو انا بالفلوجه وانت ببغداد هل من الممكن ما اشوفك؟ يعني انت ما تخايل. ترجع من اربيل؟ باكر. يلا توصل بالسلامه، وخلي اشوفك يوم الجمعه، ما تجي. اي لو انا بالفلوجه قريبه علي، يعني مستحيل ما اشوفك. هاي قريبه عليك بغداد، وزيونه قريبه عليك، والصبح اي لا لا لا، هاي من 11 بغداد مليون للأربعة. بالمية اجيك. وكلها راح تجي العالم وراح تتونس وكلش وناسه، وحتى احمد الحلاق هم راح يجي. يلا هسه راح اجي اسجل العزيمة مالتك والقى نفسي بس انا وياك، ماكو احد. نشوف نشوف. زين، شنو هي المكان؟ بدعوات لو شنو؟ على مود نعزم المتابعين. اي قاعة كلش كبيرة وكارت دعوه عامة حبيبي، وانتم اصدقائي يعني حبايبي، بعد ما تحتاجون قد عزيمه. الدخوليه؟ بلاش يا روحي، انا الدخوليه، وجه الدخوليه، مع الاسف تجون تشوفوني واخذ مني. شباب. انا راح اعطيكم. الموجودين بنات وشباب، وين المكان؟ زيونه حبيبي. بزيونه، شو اسم المكان؟ هسه راح انزل كله هنا، هسه يتابعون حسابه، وراح ادز لك انت هماتين على الخاص البطاقه، بس انت ما عندي اني واتساب مالتك، شلون ادزها؟ شباب، بزيونه الحفلة مال نادين، نروح عليها نسلم عليها. يلا. هم هواي قاعد يلاقوني مرات يسلمون علي، احنا من متابعينك واحنا نحبك من الصغيرين ويحس حوز. قلت لهم هذا المجموعاني الى بسيطة متحلفه بي، بس خلي الكفر.